الكلب. يا شيماء اسمعيني كويس يا بت، اسالك كام سؤال وجاوبيني عشان اخلي المره دي تتقي شر وتبعد عني وعنك. انا من ساعه ما قلت لي على اللي عملته معاك وانا ما بنامش. اوعاك يا بت تكون قلت حاجه لجوزك. هقول له ايه يا اخويا وانا ناقصه صداع؟ ما تخافش يا حمدي، انا ولا هقول ولا هعيد، انا ولا شفتك يا اخويا ولا كلمتك. هو انت طريقك فين دلوقتي يا اخويا؟ انت بتسالني علشان الوليه المهبوشه في دماغها دي اتجننت خالص يا حمدي. دي اخويا فاكره انها هتديني قرشين وهدلها على مكانك. طب بقول لك ايه، اسمعيني كده وطرطقي لي ودانك وشغلي الفهامه، ولا اسالك عليه تجاوبيني واوعاك تقولي معرفش. ما تقصر الشر يا حمدي وتشوف لك اي بلد يا اخويا تقعد فيها سنتين ثلاثه عشان خاطري يا حمدي، هتودي نفسك في داهيه. كلمي مين يا بت؟ كلمي الحرامي النصاب؟ اوعي. الو انت فين يا حرامي يا نصاب يا قتال القتله؟ ورحمه امي في تربتها، لو فلوسي ما جات ليكون نهايتك على ايدي. حسابك كام يا ريس؟ الو اوعى. ده رقمه؟ هيد ده رقم في الشارع. هو فين؟ معرفش. لا عارفه هو فين. قلت لك معرفش. اوعى انت بتمد ايدك عليا. امسح بيك بلد الشقه دي لو ما قلتليش هو فين. اوعى اوعى. والمصحف ما اعرف. والمصحف تعرفي موالسه معاه. حرام عليك، عيب عليك اللي انت بتقوله ده. وانتوا تعرفوا العيب يا عيله واطيه. اوعى سيبني. بتاكلين البلوزه يا بت؟ بتخليني نايم وهو يروح يسرقني؟ حطيتيلي في الاكل يا بت لمنوم؟ ما عملتش حاجه وما اعرفش حاجه. بتداري عليه ليه؟ بتداري على حرامي قتل قتل يا بايره. انا بايره يا عرج. البايره دي حفت وراها عشان تتجوزك وخدت غرضي وخلاص، ما بقتش عايزه. مالكيش عايزه خلاص. سقطنا. الله يخرب بيتك. كنت فكرك ان انا عايز منك عيال. انا عايز فلوس يا ولاد الكلب. عايز فلوس يا ولاد الكلب. اجيب عين خاله حرام وقتها القطه لو نجس. فلوسي.